pris quelle volca, où j'ai pas le choix, où j'ai pas le choix. Il a le beau salé, il n'a fait choix d'artier, il n'a fait jamais. I love you. I love you. C'est pas vrai. C'est honte. Lubia. Tris moin. Elle te fait hâti. Ouais, il a comme la pommier. Arrête tenez. Ça n'a pas besoin de lubia. C'est pas normal. Il est d'accord avec moi. Mais j'ai quand même envie de la marquer. بغيت غير نقول لك بالله صافي اتفقنا غدا غنتلاقاو انا وياه غدا رونديفو الاول نشوفو كيفاش داير وكذا. لا كيفاش مسافره غدا؟ يعني ما غاديش تمشي معايا نتلاقاو؟ لا عفاك يلاه معايا نتلاقاو. واش خليني نمشي نتلاقاه بوحدي؟ ما يمكنش. واش بغيتي نتلاقاه بوحدي؟ مي شفناها انا وياك ديك النهار في القهوه، شفناها انا وياك، يعني من دابا غنتلاقاه فاس فاس خاصكي تكوني معايا انت. لا عفاك يلاه معايا ما يمكنش. ياك ديما كنعاود لك عليه وتمين تلاقاو نتلاقاو انا وياك. ما خديش عليا يكون شفار، ما خديش يدير لي شي حاجه في الماكله ياك. عافاك يلاه معايا، عافاك قولي لي كتضحكي معايا، عافاك يلاه معايا. لدينا هنا ماجيكا، انه حمزه جعفر، انه بيمو. ما اسمه؟ ايو. يا الهي انه اغلى بيمو في العالم يا اخي. انظر. واو يا الهي، لا اصدق هذا. ماذا يفعل؟ يا مريضه موتي، يا مريضه موتي، يا مريضه موتي، يا مريضه موتي موتي موتي. قلت لي امي امسي ويا لا لا لا، قلت لي امي امسي مرتك عندي هكي بنتي، يا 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 هكي بنتي يا جدي الحوم.